الحمد لله نعمة الأمن والأمان، والحمد لله. الإنسان ها تشوفوا ها انتخبت، ما تخافوش إخوتي الكرام، ما كاين والو، واحد ما يخوفكم. هاي بطاقة انتخاب، هاي هنا. ما يخوفكم حتى واحد بإذن الله. بربي إن شاء الله الجزائر اليوم ترجع حرة ديمقراطية عربية بكل أطيافها، بكل أطيافها، بكل أطيافها الموجودة في الجزائر. ولاية جيجل الحرة، بارك الله فيكم الإخوة الكرام، وربي يعينكم على أداء مهامكم على أكمل وجه، ونحيو الخوف كما قلت لكم، نحيو الخوف نهائيا، راهم كاين والو، راهو الأمن والأمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسوش يا جماعة القناة، subscribe subscribe subscribe، اشتراك اشتراك اشتراك، وتفعيل خدمة الجرس. وكل واحد ملاحظة صغيرة، كل واحد حر، اللي يروح يروح، اللي ما يروحش الله يسهل عليه. هذا ما كان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.